السلام عليكم clients زوينين، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة تعطلنا عليكم تقريبا 4 شهور، ما بقينا لحنا لكم والو، لكن اليوم ان شاء الله راه جبنا لكم موديلات زوينين. كاين عندنا الكولون هذا. بالنسبة 4 شهور ما بقينا لحنا لكم شي حاجه، اليوم غادي ندير لكم بروموات خطيرين. بالنسبة للكولون هذا طويل، فيه الباج والكحل والابيض. بالنسبة للثمن ديالو 50 درهم. كاين شي حاجة ماركة زوينة كيو، فيه ثلاثة اللوينات، ثلاثة اللوانات اللي فيه. بالنسبة لهاد deux pièces هذا الثمن ديالهم 60 درهم يبقاو لكم. كنا كنديرهم 80 درهم، غنديرو لكم برومو خطير، 60 درهم يبقاو لكم. راه فيهم اللوينات ديالهم كاملين. كاين الكحل ديالو، كاين الباج. هذا موديل اخر هذا عاوتاني جاية فيه الزواقه بحال ما هكا، وكاين هذا فيه الزواقه بحال ما هكا. بالنسبة كاين فيهم خمسة الالوان. ها هو البيض كيجي خطير. بالنسبة كاين هاد الليبه كاين ولا الشوميز بحال ما هكا كيجي واعر. بالنسبة راه كانت ب90 درهم، نديرو لكم فيها برومو خطير، هادو 65 درهم. اللي جات تستافد غير ب65 درهم. هما راه كاين اللي كيبيعهم حتى 130 درهم هادو، ولكن بالنسبة اليوم عند شوب ميلود 65 درهم. راه كاين زواقات زوينين. فيهم بزاف ديال الزواقات. deux pièces كيفاش جاي بالشبكه بحال ما هكا. بالنسبة للعوارات راه فيه les tailles وافين، كاين فيه من 36 حتى 46، 105. بالنسبة الطريوف حاجة واعرة، شي ماركة مزيانه، طريوف اللي كنخدمو بها دائما. الثمن ديالها 80 درهم باش تبقى لكم. بالنسبة للالوان ديالها فيها الكحل وكاين الابيض.